السلام عليكم، مازال في اللون. اليوم رانا مع فيديو جديد في لوجيسيال انتيغري دي جيستيو ايفوليسيون. اليوم نشوفوا الحوايج الاولى كيفاش نكريو نوفو اوتيليزاتور ولا نوفو كوميرسيال ou bien une nouvelle session. La deuxième des choses, comment créer un nouveau client et affecter un commercial pour ce client ou bien commercial en charge تلقى في اللوجيسيال مكتوب chargé des créances normalement. La troisième des choses, c'est la situation client par commercial, c'est-à-dire chaque client chaque commercial قدر يطلع la situation تاع الكليون تاعها. دابور نبداو ندخلو اللوجيسيال على ادمينستراتور اون طونك ادمينستراتور نروحو اوتيليزاتور. في هاد لونغلي اللي نكريو لي زوتيليزاتور الاول سي لادمينستراتور باين. باش نكريو ان اوتر اوتيليزاتور او بيان ان اوتر كوميرسيال نروحو لهنا نوفو، تجي لهنا دير par exemple ديرو ماسي انفو، ماسي انفو، نجي لهنا نديرو اونريجستري. و اذا حبيت ديرلو باغ اكزومبل مو دو باس نجي لهنا مو دو باس، مو دو باس اونكور مكاش باسكو دوك كريناه نديرو نوفو مو دو باس باغ اكزومبل نديرو 1 نجيو لهنا كونفيرمي 1 اوكي فوالا المو دو باس ريسي. دوكا كاين عفسه لازم ديرها بور لوتيليزاتور هذا تسيليكسيوني هكذا لازم اون بلو يجي لهنا ماسي انفو اون بلو، يجي لهنا مانيبيولاسيون مود باس صاي بدلناه، نجيو لهنا مانيبيولاسيون تكوشي هادي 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 هادو كاع سي دي زوتوريزاسيون اللي تعطي لوتيليزاتور ماسي انفو تما واش قادر كاع يدير. نعطيك وتجي لهنا ليميتاسيون. شو باغ اكزومبل لوتيليزاتور نو بو با موديفي سون مود باس. لو كان تكوشي هادي سيتادير لوتيليزاتور هذا ولا الكوميرسيال هذا ماسي انفو ما يقدرش يبدل المود باس تاعو. باغ اكزومبل هادي نو بو با انريجستري لو دوسيي سور سيبور اموفيبل، سيتادير لو كان تكوشي هادي كي تكونيكتي اون طونك ماسي انفو لا سيسيو هادي ماسي انفو ما يقدرش يسوفغاردي لك هادي لا باز دوني هادي باغ اكزومبل ليكون هادي اونريجستري هادي ما تخرجلوش باسكو نحيت هادي سيتي سوفغارد باسكو نحيت له هنا لوتوريزاسيون هادي نو بو با انريجستري لو دوسي سور سيبور اموفيبل. هادي نحيوها تما قادر ينريجستري نورمال. عندك هادي بي ام بي اي بري داشا قال لك كاشي سور بي ال اي برودوي سيتادير بي ال هذا بون دو ليفريزون نكاشيو البي ام بي والبري داشا. اذا حبيت تكاشيه بور سيت اوتيليزاتور تكوشي هادي ne peut pas afficher la créance des clients. اذا ما حبيتش الكوميرسيال هذا ماسي انفو يشوف لا كريونس دي كليو تاعك دير له هكذا. ومام لي ديت فورنيسور واش تسلف واش يسلك الفورنيسور تاعك. هنا تيرس سيتادير ne peut pas bloquer débloquer un tiers. un tiers هذا معناته سوا ان كليو سوا ان فورنيسور سوا ان بروسبي. تسمى اذا كوشيت هادي هكذا لوتيليزاتور ولا الكوميرسيال ما يقدرش يبدل واسمو ما يقدرش يبلوكي الكليو ولا الفورنيسور ولا هادي. كاين شويه عفايس لازم تفهمهم كي تروح باغ اكزومبل في جيستيون. كاين هنا لا نيغاسيون تجي باري نعطيك ان اكزومبل نروحو جيستيون نجيو باغ اكزومبل بون دو كوموند فورنيسور هادي. تسمى حنا كي كوشينا هنا جيستيو كوشا كاع لي زوتوريزاسيون هادو بصح كاين دي ليميتاسيون تاني كيما هادي ne peut pas ça veut dire l'utilisateur ماسي انفو ne peut pas saisir le prix d'achat هكذا. اذا نحيت هادي سيتادير لوتيليزاتور ماسي انفو قادر يموديفي لو بري داشا.
ومن بعد كاع هادو تقراهم برك تشوف واش تنحي الكوميرسيال هذا وواش تخليلو. كاين بزاف لي زوتوريزاسيون، كاين قدر تبيرسوناليزي بور شاكان كوميرسيال، و بيان انوفاسيون قدر بيرسوناليزي. نجيو لهنا دوكا لي زامبريسيون، واش قادر كاع لوتيليزاتور هذا يمبريمي. تكوشي تبدا دير هكذا بار، هادو كاع سي دي زيتا دامبريسيون. دير هكذا هكذا هكذا، نكوشيوهم كاع طاف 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 طاف. نجيو لهنا اونريجيستري، نجيو لهنا دوكا نديكونيكتيو باش نروحو نتيستيو الكوميرسيال تاعنا. دوكا نعاودو ندخلو اللوجيسيال. دوكا بصح ما ندخلوش بلوتيليزاتور، ندخلو بلا سيسيون ماسي انفو. هنا او دوموندانا بموت باس، حنا درنا له واحد واحد واحد، نديرو اوكي. فوالا. دوكا نجيو باغ اكزومبل نروحو نكريو ان كليون، كريي ان كليون. نديرو نوفو. شفت نوفو ما حبش يعطينا لا ما باش نسيزيو. علاش؟ ما حبش يعطينا لا ما، جوست كونسلطاسيون. علاش؟ باسكو هنايا في لي زوتوريزاسيون لازم نديكونيكتيو، نعاودو ندخلو كونت ادمينستراتور. نجيو لهنا اوتيليزاتور، نروحو لهنا جيستيون، نسيليكسيونيو دابور لو كوميرسيال ولا لوتيليزاتور. هنا نجيو جيستيون، نجيو لهنا جيستيون. وين راه كليو تريزوري فيشي. فوالا هنا واقع تيارت. نجيو لهنا كليو. هنا واش درنالو؟ ne peut pas modifier les options de créance. ندير كرياسيون موديفيكاسيون سوبريسيون فيزواليزاسيون انيكمون. نحاولو هاد فيزواليزاسيون انيكمون، نسوفغارديو، نديرو نعاودو نديكونيكتيو لادمينستراتور، نعاودو ندخلو بالكونت ماسي انفو واحد واحد واحد، نديرو اوكي. هكذا دوكا رانا دخلنا اللوجيسيال. نروحو فيشي باغ اكزومبل باش نكريو الكليو هذاك. نجيو لهنا كليو نديرو نوفو. تجي لهنا تكتب باغ اكزومبل جو نسي با نوفو كليون اكزومبل كليون باغ اكزومبل كليون. هذا الاسم تاع الكليو. هنا لا دينوميناسيون باغ اكزومبل نديرو لو صال. هنا باللغه العربيه اذا حبيت تكتبو اللغه العربيه. هنا سي لادريس تاعو نديرو بجايه باغ اكزومبل. هنا سي لا ريجيو، سي لا فامي دي كليو، لاكتيفيتي. هادو كاع سي الناس اللي ريجسترت كوميرس وعندك لاغريمون ولا حاجه، ارتيكل دامبوزيسيون، ماتريكول فيسكال، كلش. هنا نجيو انفورماسيون بيرسونيل، قدر تاني تعمرهم. هنا جينيرالمون ما يديروهمش. انا دير كونتاكت باغ اكزومبل، الاسم تاع الكونتاكت نديرلو هكذا باغ اكزومبل. نديرو نوفو كونتاكت ماسي زيرو. هنا سي دي نيميرو دو تيليفون كاع تعمر هذا الفورمولير، ديرلو فاليدي. دوكا كاين لوبسيون اللي قلت لكم كيفاش نافيكتيو الكليون لو كوميرسيال. كاينه لوبسيون هذيك راهي هنايا. تجي لهنا شارجي دو كريونس، دير باغ اكزومبل نديرو ماسي انفو سيتادير. نديرو هنا اوريجين سيتادير ماسي انفو. هذا الكوميرسيال هذا سي لو ريسبونسابل دو سو كليون. اكزومبل كليون هذا لا نديرو له كليون 01 باغ اكزومبل. نديرو اوريجيستر. فوالا. سيتادير دوكا الكليون 01 ريسبونسابل
تاعو سي ماسي انفو، ولا الكوميرسيال تاعو سي ماسي انفو. فوالا. دوكا كاينه عفسه باغ اكزومبل، اذا حبيت تشوف لا سيتياسيون تاع لي كليون تاع الكوميرسيال ماسي انفو، وين تروح لهنا ايديسيون، هنا كليون، تجي لهنا ايطا دي كريونس باغ اكزومبل، ندير هنا تو لي كليون، تجي هكذا، تجي لهنا الفورمولير هذا تشوازي ماسي انفو، دير له هنا برك ماسي انفو، لو ريست هادي اون بيريود واش حبيت انت يطلع لك باغ اكزومبل اونطر لو 10 جونفي 2020 حتى ل 31 12 2020، انت اللي تخير لا بيريود. اذا حبيت باغ اكزومبل دير اوجوردي دير هنا، اذا حبيت دير توت لاني دير توت لاني، اذا حبيت بالموا دير باغ اكزومبل جونفيي، اذا حبيت دير بالتريماس دير بريمي تريماس دوزيام تريماس اتسيتيرا في لاني، هادي كيما حبيت. وهنا سيدي زوتر كريتير دو سيليكسيون هادو سي با لابيل نديروهم. دوكا حنا بغينا نشوفو لا سيتياسيون تاع الكليون، سيتادير واش شرا، واش خلصنا، واش بعنالو، واش نجي لهنا دوبل كليك، تستنى شويه طلع لك هادي دوكا سي لا سيتياسيون كليون. دوكا خرجت فيت باسكو ما كاش ما عندناش موفمون مع هاد الكليو. لو كان نجيو نخرجوا له باغ اكزومبل نبيعوا له، نديروا له ان فون دو ليفريزو باغ اكزومبل، نديروا نوفو، نخيروا الكليو، كليو نيميرو 1 اونريجستري. اللوجيسيال راه لازم ينكري داكتيفاسيون، سي با غراف، سي با غراف. المهم كي دير لي بون دو ليفريزو تاعك، لي ريغلومون ولا لي روتور وكاع المومون اللي عندك مع الكليو هذا، يجيك هنا وكي هادوك سي دي زيتا بريسك سي لا ميم شوز مع ليطا الاولى، وهادوك سي دي زيتا ديطايي. دير هكذا تولي كليو فوالا. ونورمالمون هكذا يكون خلصنا، فهمنا في الحوايج في لا فيديو هادي. كومون كريي نوفو كوميرسيال، كومون كريي ان كليو افيكتي ان كوميرسيال ليه، وكيفاش نعرفو لا سيتياسيون دان كليو بور ان كوميرسيال. هذا واش كاين في لا فيديو هادي. كاش ما عندكم اسئله ولا عندكم دي بروبليم في اسمو واش فهمتكم في لي بوا هادو، خليوني لي كومونتير في لاشين تاعنا ولا تحت لا فيديو، ونريبونديوكم في لي كومونتير، ولا نديرو لكم نطر فيديو باش نعاود نفهموكم مليح. و جاسبر ما طولناش عليكم، و ميرسي، بون كوراج.